بالحلقة الماضية بفقرة الحكايات إجا السلطان فرحان يمنع القمر يطلع للناس، والقمر ما رد عليه. قلتكم شو نهاية السلطان فرحان اللي ما كان قريب للناس؟ لا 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 لا. سمعت هالخبرية؟ أي خبرية؟ المنادي من شوي كان هون وقال ممنوع عن الخروج نهائيا ورؤية قمر مولانا السلطان. معه حق السلطان، القمر ملك السلطان وهو حر يعمل فيه اللي بده إياه. القمر للناس مش للسلطان. اوعى تقول هيك عن السلطان، السلطان حر يعمل اللي بده إياه، أنا اشتغلت جديد عنده. ما تقول هيك من الأول. على كل أنا الليلة سهران، إذا بدك تسهر معي. ليلة سعيدة والقمر في داري، ليلة سعيدة والقمر في داري. شو بدي أحكي له؟ مش عارف شو أحكي له، شو أحكي له. يلا بدي أحكي والله يستر. يا سيدي بدي أقول لك إنه يعني ليلة سعيدة والقمر في داري، ليلة سعيدة والقمر في داري. شو في يا وزير؟ احكي. ليلة سعيدة والقمر في داري، يعني يا سيدي الموضوع ليلة سعيدة والقمر في داري ليل. احكي يا وزير بعدين معك، احكي ولا تعكر لي مزاج الرايق. ليلة سعيدة والقمر في داري، ليلة سعيدة والقمر في داري. يا سيدي الناس فتحوا الأبواب والشبابيك، ها، وسمحوا للقمر يفوت على دورهم، وقعدوا على أبواب الدور يحكوا الخراريف والقصص. آخ، اجلدوهم. جلدناهم يا سيدي، جلدناهم. خلص روح شوف شغلك. طيب يا سيدي، شو بدك تعمل يا فرحان؟ شو بدك تعمل يا فرحان؟ شو بدك تعمل؟ القمر حبيبي أنا بقول له امشي بيمشي، وقف بيوقف، يا عيني عليه. طيب يا قمر، طيب يا قمر يا حبيبي، أنا السلطان فرحان صاحب الأرض والسما، بأمرك ما تورجي حالك للناس الليلة الجاية. تاني ليلة قعد أهل البلد على أبواب بيوتهم وعلى الأساطيح سهرانين يستنوا طلعة القمر بطلته البهية. وأول ما ليلت الدنيا تمخطر القمر بالسما. القمر ما ردش، والسلطان طلعت عصبيته. يا وزير، يا وزير. أمرك يا سيدي. القمر، القمر ما ردش، القمر ما ردش علي، وانت بتعرف شو بيصير باللي بيعصي أمري. مش فاهم يا سيدي. اجلدوه. مين يا سيدي؟ شو هالحكي؟ اجلدوه يعني اجلدوه، ابعد عني، ابعد عني. آه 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 آه. لا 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 لا، أكيد السلطان انجن. الله يعوض. يا سادة يا كرام يا مستمعين الكلام، السلطان فرحان ما عاد فرحان، وتمضي الأيام والسنين والسلطان فرحان حزين، ويحكى أنه لم يعش طويلا ومات من القهر لأنه لم يعد بمقدوره أن يرى القمر. طار الطير ومسيناكم وصبحناكم بالخير. هاي حكايتي حكيتها وبقلبكم خبيتها. وبعقلكم حطيتها.